اتفضل. أبي يا بلادي، ليكي درع وسيف بينادي، وقائد واقف يحذر الأعادي. النيل ده خط أحمر، اسمع أنت واللي معاك، ده كلام مش عادي. حتى اسأل خط بارليف في المنيع، هيقولولك باعت كل الأبعاد. دايما يا مصر ولادة، حتى فيك الخير وبزيادة، وعظيمة دايما كالعادة. يا مصر يا أم الريادة، حتى اسأل 30 يونيو، يقولولك جابت زعيم حالف يا مصر، لا يخليك تاج على رؤوس كل السادة. حتى اسأل جيشك الأسود، جيشك الأسود شد العزم وقال، وحياتك يا مصر النصر أو الشهادة. وأنا مستنياكم وروحي وقلبي معاكم يا أبطال، علشان حب الوطن ده عبادة، ودايما مصر ولادة. وبإذن الله ولادك سدادة، ولا عمر نيلك ينقص منه نقطة مية، وتملي في الزيادة. يا مصر يا أم الريادة، يا مصر يا أم الريادة، ده يا حبيبتي ده اللي يشرب من نيلك لازم تاني يجيلك، ويشم نسايم ليلك وعلى شط نيلك يقعد مكان شوقي ويسمع أشعارك، ويغذي وجدانه بمواويلك. يا حبيبتي يا مهد الحضارة، وبعشق ترابك ولون ليلك، وفي عز البرد بتدفى بحنانك، واكتب اشعاري على ضوء نجومك، واهتف بشراع عالي واقول ادي الدروع يا براكبي، المح بشراع عالي ادي الدروع يا براكبي، مفيش رجوع يا مراكبي، علشان الكون ده كله ما يسعش حبي. ام الدنيا واللي هتفضل قد الدنيا. انا بنت مصر، انا بنت مصر، ازاي اخبي كل عصر يا ست كل مصر. انا بنت مصر، ازاي اخبي حماسك يا مصر، وحبك محفور في قلبي ياللي حفظك ربي، وولادك خير جنود الارض، ودايما قد التحدي، ودايما قد التحدي. بقلم خلود اشرف منصور.